أهلا بكم أعزائي المشاهدين منتديات عاصمة الربيع. من خلال سلسلة اللقاءات التي يجريها منتديات عاصمة الربيع، يسعدنا في هذه اللحظات أن نكون في ملتقى المثقفين في محافظة حفر الباطن، ويسعدنا في هذه اللحظات أن يكون معنا المهندس بدر عجاج، أحد المهتمين في هذا النشاط بمحافظة حفر الباطن. حياك الله دكتور بدر. قالك الله يسلمك. سعداء بتواجدك معنا. وأنا أكثر بينكم وبين الشباب والقوة الفاعلة، وهذا النشاط والتفاعل اللي أتوقع أنه حيكون لبنة يبنى عليها في المستقبل بحول الله تعالى. كيف رأيت اللقاء من خلال ثاني لقاء يبدو القائمين عليه هذا اللقاء الثاني، كيف رأيته؟ أنا دائما كنت طبعا ولا زلت أنه المدن تبنى بسواعد أبنائها. لما نتكلم عن حفر الباطن، وهذا الكلام أنا دائما أقوله حتى مع الشباب يعني في الجلسات الخاصة، أنه إذا كان حفر الباطن يعني في الاستراتيجيات موقع ومكان، فأن اليوم احنا نقول أنه وكن هذا رهاننا من السابق، يعني أنه الإنسان في حفر الباطن هو قيمة استراتيجية وبعد استراتيجي، وخاصة الشباب المثقف. يعني الآن لو نجي لأسامي لامعة وكبيرة إعلامية صحفية، ناس وصلوا شباب كوادر أصبحوا متعلمين في تخصصات معينة، كل هذه الجهود وهذه العناصر أضفت إلى حفر الباطن اليوم بعد جديد في الاستراتيجيات، ألا وهو بعد الإنسان وكقيمة طبعا. فالآن حفر الباطن يضاف إلى الموقع أنه استراتيجي، أيضا الإنسان في حفر الباطن الشباب استراتيجي، وبالتالي هو يعني ثروة طبعا يفترض أنه تتم رعايتها صحيح. وطبعا الشباب حقيقة اللي لمسناه في الجلسات وكذا يحتاجون إلى مزيد من الدعم. الجامعة مطلب أساسي ورئيسي، هي معقل الفكر وهي معقل الثقافة. الإنسان والمدينة دون جامعة حتبقى إيش؟ راديكالية تقليدية وما أعرف إيش، وبعدين لا شيء. فمن الظلم أن نخسر هذا البعد الاستراتيجي وهذا القيمة الاستراتيجية. والإنسان في حفر الباطن هو قيمة مضافة للوكيشن، للأرض والموقع. سعادة المهندس، كيف رأيت تداخلات الشباب من خلال اللقاء والحوارات التي دارت قبل قليل؟ حقيقة أنا سعدت جدا في بعض الأطروحات خاصة بالشباب، وهذا يقيس لي مدى اهتمام حقيقة الشباب في المجال الإعلامي. والإعلام اليوم أصبح مهم، وهو سلاح للوصول، سلاح للكلمة، سلاح للفت الانتباه ذلك المسؤول الذي يفترض أنه يرعى هذه ثروة الإنسان بالنهاية. والشباب اليوم صراحة تطرقوا إلى مواضيع جميلة جدا لإخواننا الصحفيين والإعلام بشكل عام. طبعا بحضورك أكيد أضفت الشيء الكثير لهذه المساء ولهذه اللحظات التي دارت قبل قليل. المهندس بدر عجاج، لا أريد أن أطيل عليك إضافة حقيقة، يبدو أنك قبل قليل كنت ما شاء الله تبارك الرحمن متمكن ومتحدث من جميع اللحظات واللقاءات والحوارات. لذلك أنا سعيد بتواجدك معنا هذا المساء، ونتمنى أن لا نفقد تواجدك في اللقاءات القادمة. أنا معكم وأنا واحد منكم، وأنتم بالنهاية أهلي وأخواني وجماعتي، وحفر الباطن يعني بالنهاية نحن شكرا. يعطيك العافية. حياك. هذا أعزائي المشاهدين ما كان معنا في هذه اللقاءات والدقائق المعدودة. انتظرونا في الدقائق القادمة بإذن الله، سيكون معنا ضيوف آخرين. هذا صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.